معالجة بعض المشاكل الداخلية اللي تخص الشركة، لا سيما في الجانب المالي. وفي هذا الإطار طلبنا إعادة النظر في الهيكلة، في التنظيم الداخلي اللي راح يسمح إن شاء الله في القضاء على بعض النفقات غير الضرورية.